माशाल्लाह पढ़ने का जो ये तो अपने का बात नहीं हुआ। एक बार फिर से मैं बहुत ही अदबन दरखास्त करता हूँ कि वक्त बहुत ज़्यादा हो चुका है और अभी बहुत सारे उलमा किराम शराइज़ाम कुरान इज़ाम बाकी हैं, इसलिए वक्त का लिहाज करते हुए अपने प्रोग्राम को समेटने की कोशिश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ما شاء الله وهي حسن أداك سار تلاوته يا ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله سبحان الله ما شاء الله وكفى بالله شهيدا الله ما شاء الله محمد رسول الله ما شاء الله صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ أحسنت والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله تراهم ركعا سجدا تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا بارك الله في صوتك يا شيخ الله تعالى आपकी आवाज में खूब बरकत अता फरमाए आमीन आमीन सीमाहुम في وجوههم
ذلك مثلهم في التوراة. الله رضي الله عنه. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ. الله ما شاء الله. فاستغلظ فاستوى على سوقه. ما شاء الله. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله تكبير. تكبير. لينت القلوب يا شيخ، إنكم مولياكم، جزاكم الله. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. الله ما شاء الله. فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله ما شاء الله. اللهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. ما شاء الله. منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله. تذكرنا الشيخ المنشاوي نور الله مرضاه. ما شاء الله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله ما شاء الله. بارك الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. صدق الله